السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في يوم جديد من أيام طباخة مصرية. لو أول مرة تشوفوا قناتي أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والإعجاب بالفيديوهات علشان يوصل لكم مننا كل جديد، وعلشان القناة تكبر بيكم وليكم بإذن الله. ويلا بينا نبدأ يومنا النهاردة ببركة بسم الله. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألجأ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. عملت الغدا النهارده ومرضيتش اصوره معاكم عشان انا السمك ده عملته اكتر من مره على القناه. بس الطريقه دي عجبتني جدا وخفيفه كده وسهله وما خدتش وقت ولا مجهود. وبصوا بقى، دي سلطه بابا غنوج، عملتها بطريقه خطيره جدا. قبل كده عملت لكم بابا غنوج شويته في الكيس الحراري في الفرن، وناس كتير قالت لي ده بيبقى مسلوق. فلا، هو مش بيبقى مسلوق، هو بيبقى مشوي وطعم الشوي باين فيه جدا. جربوا الطريقه وان شاء الله هتعجبكم. عملناه بقى بصوص حلو جدا برضو، بس الصوص ممكن يكون مكلف شويه عشان حطينا فيه جبنه رومي وحطينا فيه سوداني. بس الصوص ده بقى مختلف تماما وبسيط وسهل جدا، يعني ما كلفناش اي حاجه خالص. الصوص ده عملناه صوص بشاميل عادي جدا، شوينا البتنجان وقشرناه وجبنا صوص البشاميل يكون خفيف كده. تقدري تحطي عليه لبن وتقدري تحطي عليه شوربة وتقدري تعمليه بمية كمان، مفيش مشكلة. بس تحميصة الدقيق كده مع الزبدة مع إضافة بقى السوائل بتدي طعم حلو جدا. وكمان لما تحطي البتنجان ياخد كده غلوة معاها على النار بيبقى طعمها خطير. اضربيه بقى في الخلاط وضيفي له بقى ليمون وملح وكمون وفلفل اسود وكزبرة وشوية كده من البابريكا بسيطة خالص على الوش، وممكن تستغني عنها وهيعجبكم جدا بإذن الله. ولو حابين الطريقة بالتفصيل اكتبوا لي في التعليقات وإن شاء الله أعمل لكم الوصفة. تعالوا بقى نتكلم على منتج اللهلوبة. في واحدة قالت لي في التعليقات ايه هي اللهلوبة دي، فقلت لها ان شاء الله هعمل لك فيديو كده باستفاضة عن طريقة عمايل المنتج ده او البخاخة دي. اللهلوبة ده منتج بيتباع عند اي بتاع منظفات. العلبة دي كلها ب20 جنيه، تقعد معاكي مدة طويلة جدا. انا باخد منها بس معلقتين 2 وبحطهم في بخاخة، وبعد كده زودهم مية. تقدري تعملي الحاجات دي بره خالص، يعني في طبق كده او في كوباية تدوبي المعلقتين اللهلوبة دول في حوالي لتر مية او اقل على حسب بقى حجم البخاخة بتاعتك، وتدوبيهم كويس جدا وتحطيهم في البخاخة دي. بصوا البخاخة دي بقى سحر للبوتاجاز، للرخام، للسيراميك، لكل حاجة. حتى فواصل السيراميك حطي منها على فواصل السيراميك بتلمع بطريقة غير طبيعية. وكمان الحوض الاستانلس انا بحط منها كده، ببخ على البوتاجاز بالبخاخة كده. بصوا انا حطيت على البوتاجاز وعلى السيراميك اللي ورا البوتاجاز، يعني ممكن ما يكونش واضح قوي، بس انا بقى ايه حطيت على البوتاجاز كله. طبعا بعد اكلة السمك دي بيبقى في زفارة في المطبخ وكده، فحطيت على البوتاجاز كله. وبعد كده سيبته كده، سيبيه حوالي 10 دقايق او 5 دقايق على حسب بقى حجم الدهون اللي عندك في البوتاجاز. انا يوميا بعمل البوتاجاز بالطريقة دي، يعني بيبقى معايا البوتاجاز دايما نظيف وما بيبقاش فيه دهون خالص. فانا يعني عملته دقيقتين 2 او 3 لحد ما نضفت الجزئية دي. بصوا انا حطيت منه كده على كل الحاجات دي، على ازازة الزيت بيلمعها برضو جميل جدا، وعلى الرخام، ومسكت كمان الغسالة. يعني بصوا البخاخة دي بتقعد مدة طويلة وفي نفس الوقت بتنظف جدا وبتعقم كمان كل حاجة. بصوا يعني انا نظفت كده ومسحت ولمعت كل حاجة بالبخاخة دي، يعني استخدميها وهتعجبك جدا بإذن الله. يعني منتج بسيط جدا ورخيص، مش مكلف خالص، وبيعمل معايا بصوا بيخلي كل حاجة نظيفة. وهوريكم كمان الفوطة بعد ما نضفت البوتاجاز الدهون بتطلع ازاي بمنتهى السهولة، يعني من غير مجهود خالص. كان كمان المفرش ده كان فيه كده بقعتين، حطيت منها برضو رشيت. بصوا لو البقعة باينة قدامكم اهي، انا رشيت ودعكت كده. يعني سبحان الله المفرش بقى تحفة، نضف جدا وبقى بيلمع، يعني ما بقاش فيه اي حاجة خالص من اللهلوبة دي. هي فعلا لهلوبة اسم على مسمى. بصوا يعني انا ما بغسلش الحوامل دول، يعني ممكن نقول مرة كل شهر وبيبقوا نضاف، يعني ما بياخدوش معايا، بيبقى بس تنظيف كده على السريع. ليه؟ لان انا يوميا كده بصوا بعد ما برش من البخاخة بتاعتي بقوم مسحة كده وملمعة
اي دهون بقى بتبقى موجودة بتطلع والبوتاجاز بيرجع جديد تاني. يعني انا اكتشفت دي مؤخرا، بس بصراحة حلوة جدا. كنت الاول بعمل بقى الترجيبة بتاعت الخل والكربوناتو، بس لقيتها برضو مكلفة تماما. يعني هي نفس التكلفة، لا يعني منتج اللهلوبة ده ب20 جنيه، بس بيقعد معايا مدة طويلة. معلقتين زي ما انا قلت لكم صغيرين كده او معلقة كبيرة، يعني مش هيكلفني اي حاجة خالص. بس حلو جدا. بصوا شايفين الدهون اللي طلعت من الفوطة؟ الفوطة كانت نظيفة ما فيهاش اي حاجة. الحوامل بيبقى فيها دهون كده مستخبية. وبمسك برضو عيون البوتاجاز كده بضغط عليها برضو لو في اي حاجة بتطلع، ومرة على مرة يعني بوتاجازك هيبقى بيلمع ان شاء الله. لو انت بقى عندك بقع صعبة كتير، ممكن تحطي من البخاخة دي كمية اكبر وتسيبيه شوية اكتر. بصوا ما خدش معايا حاجة خالص. نضفت كده وفوطة بقى تانية مبلولة عشان هو فيها صابون وحاجات، قمت ملمعة ومسكت برضو البوتاجاز من جوه عشان انا ولعت الفرن وحطيت فيه الصينية بتاعت السمك. فقلت بقى بالمرة بقى انضف من بره ومن جوه. ولو انتي يلا معانا كده وبتتفرجي على الفيديو، قومي تنشطي وامسكي مطبخك كده واشتري منتج اللهلوبة واعملي بيه. هي مش دعاية ولا حاجة، ولكن بجد يعني حلو جدا، رخيص، احسن من سيترس خالص. يعني انا جربت سيترس ما عجبنيش وغالي، لكن اللهلوبة رخيصة. وبصوا هوريكم شكل البوتاجاز في الاخر وشكل الازاز والمراية، يعني والسيراميك اللي ورا البوتاجاز ده، الدهون اللي بتبقى موجودة فيه بتسيح تماما يعني من المنتج ده. بس انا مرضيتش بقى اجيب لكم بقى وانا بنضف ورا البوتاجاز وكده عشان الفيديو ما يبقاش طويل قوي عليكم. بصوا الازاز بيلمع، كل حاجة بتلمع ومن غير تعب ولا مجهود. يعني البوتاجاز نضف من غير تعب ولا مجهود خالص. نضفته من بره ومن جوه وبقى زي الفل زي ما انتم شايفين كده، شمعة منورة زي ما بيقولوا. لو عجبكم الفيديو يا ريت تدعمونا بلايك للفيديو. تعالوا بقى موريكم بقى التوفير هنا في ايه. يعني الغسيل، لو انت عندك غسالة فوق اوتوماتيك او اوتوماتيك، طبعا يعني التكلفة بتبقى اعلى من الغسالة العادية او النص. فانا جبت هنا اوكسي وجبت باهي، الاتنين شركة واحدة، نفس الحجم ده، هو نفس الحجم ده، بس في توفير 5 جنيه بين الاتنين. يعني ده ممكن نقول 750 جرام او 800، وده نفس الحكاية. بس اوكسي عشان منتج قديم شوية ب25 جنيه، لكن باهي هو نفس الماركة ارخص شوية ب20 جنيه. فانا جبتهم الاتنين كده وخلطتهم في بعض علشان يبقوا ميكس كده، واقدر احط كمية مسحوق كويسة ما تاخدش معايا تكلفة كتير. يعني لو انا جبت الاريال بيبقى غالي، او البرسيل بيبقى غالي وبيديني برضو يعتبر نفس النتيجة. فلو انتي حاسة ان هدومك فيها نسبة وساخة شوية، ممكن تحطي شوية ملح مع المسحوق ده. وممكن كمان تبشري الصابون ابو ريحة اللي انتي مقطعاه، يعني القطع الصغيرة اللي بتفيض منك من الصابون بتاع الوش، ممكن تبشريها وتحطيها برضو في الخلطة دي مع شوية كربونات وشوية ملح ليمون، يعني يخليلك البقع بقى تفور ويخليلك الغسيل بتاعك منور بإذن الله. بعد ما خلصت بقى تنظيف المطبخ وعملت كل حاجة، قلنا نعمل كده تحلية سهلة وسريعة تكون في التلاجة. حبوا يتعشوا بيها، حبوا يخلوها لتاني يوم. يعني انا حبيت كده، بما اني عندي كيلو لبن هعمل لهم شوية كاستر. حطيت كده كيلو اللبن عليه 3 معالق من الكاستر. الكاستر حلو جدا برضو ورخيص، يعني مش غالي وبيقعد معانا مدة طويلة برضو زي النشا، بس طعمه بيبقى احلى في المهلبية دي. ولا حطيت له بقى فانيليا ولا اي حاجة، هو حاجته منها فيها. حطيته على النار كده، رفعته على النار، ولما تقل معايا ابتديت اصب وبألف هنا وشفا لكل اللي ياكل. وكده فيديو النهاردة يكون خلص. اتمنى اني اكون قدرت افيدكم بمعلومة صغيرة حتى ولو بسيطة، واشوفكم ان شاء الله في يوم جديد من ايام طباخة مصرية، والسلام عليكم.